سلام سلام كمسك الختام عليكم أحاي بابنا يا كرام ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحاي بابنا يا كرام ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكت فؤادي ورب العباد وأنتم منائي وأقصى المراد فهل تسعدوني بصفو الوداد وهل تمنحوني شريف المقام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحاي بابنا يا كرام ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وظلي لديكم وعيزي بكم وراحة روحي رجا قربكم وعزمي وقاصدي إليكم دوام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحاي بابنا يا كرام ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام لئن كان هذا فيا غربتي ويا طول حزني ويا كربتي ولي حسن ظني به قربتي بربي وحاسبي به يا غلام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحاي بابنا